السلام عليكم. بالله باش نشرحوا اليوم لآخر مرة باش نشرحوا طريقة الهجرة إلى كندا بطريقة سهلة، وما تتطلبش حتى شيء، وما تطلبش أوراق، وما تطلبش فلوس، وغراتويتمون من غير حتى فرنك، ومن غير حتى ما تمشي تخرج مضمون. جوست في دارك أنك أنت تجبد الأورديناتور توا وتاخو الأورديناتور نتاعك، تحط معناها الإنترنت نتاعك، تحل الإنترنت باج جوجل، تدخل للباج نتاع الميغراسيون. هاكا تطلق على الباج نتاعنا الليان لوفيسيال نتاع الباج نتاع الهجرة، تكليكي على الباج تاع الهجرة، تلقى روحك في باج الريمة وتعمل الانسكريبسيون نتاعك. باش نقول لك اش يطلبوا باش ما تقولش انا ما لقيتش فلوس وما نجمش نخرج الاوراق وما نجمش معناها ما تطلب حتى شيء، ما تطلب حتى ورقة. للي تو مبدئيا نعملوا هذايا، نعملوا الانسكريبسيون نتاعنا. اش يطلب؟ رونسينيمون بيرسونيل. جو كروا كل عبد يعرف رونسينيمون بيرسونيل نتاعو، معناها حاجاته هو نتاعو هو في راسه. هذوما الحاجات مش نقولهم توا، محطوطين في راسك، معناها حاجات ما تطلبش باش تمشي حتى تخرج ورقه، باش تخرج حتى من الدار، باش تبعد حتى من قدام مونامي جوجل، معناها من قدام جوجل تعمل كل شيء من راسك. دونك قلنا رونسينيمون بيرسونيل، لي كوردوني، السيتياسيون فاميليال، معناها كانك انت معرس ولا ماكش معرس، معناها عندك صغار ما عندكش صغار، كونجوان نتاعك شنو هو، اش يخدم، كذا كذا. دونك سيتياسيون فاميليال معناها والوضعيه تبع سكولاريتي، معناها انت قاري، شنو هو النوعيه نتاع الدبلوم اللي انت خذيتها، شنو هي القرايه اللي قريتها، النمبر دنيا عنده دور كبير ياسر. معناها فما ناس عندها ليسونس ابليكي وقاري عامله 6 سنين في البريمير و7 سنين في السكوندير، 13 سنه و3 سنين 16 سنه، ويبدا عامل عام اخر قرايه ندراوين، وعام ولا واحد عمل انسكريبسيون قرا عام في الفاكولتي ومن بعد بطل عمل قرايه اخرى، تحسب العام هذاك يولي نومبر دني معناها اكثر، يولي 17 18 ياخذ بوينات اكثر. دونك هذوكم السنين هذوكم ما نضيعوهمش، نحاول نحطوهم السنين اللي عملت مشيت قريت عام وبطلت وعملت فورماسيون اخرى، ولا عندي زوج دبلومات ولا عندي حاجه، نحطهم الكل. دونك قلنا نشوف السكولاريتي نتاعنا. عندكش اوفر دومبلوا، فما ناس عندها اوفر دومبلوا، فما معناها عباد عملت انتروتيان مع شركات لهنا، ولا عندهم شركات معناها يخدموا معاهم في فروع معناها في الدول نتاعنا. دونك يعطيهم اوفر دومبلوا، كي يحط الاوفر دومبلوا يولي بريفيليجي، والدوسي نتاعو يتخدم معناها على سيفون معناها الاوفر دومبلوا، ما ياخوش وقت عادي معناها كيما لي دوسي الاخرين. دونك عملنا قلنا شكون عنده اوفر دومبلوا. من بعد عندنا كونيسونس لينغويستيك. كونيسونس لينغويستيك اللي هي الرومبور دو دوسي. انت كي باش تعمل الانسكريبسيون هذوما وتحط هذا الكل، وصلت لللينغويستيك وانت ما عندكش، اقف على اللينغويستيك وامشي اعمل اللغه، اعمل التيستوات نتاعك. علاش انا نقول لك ننصحك توا باش تعمل التيستوات نتاعك؟ خاطر لي تيست توا كي تحطهم انت توا، انت كنت تحب يعيطولك، خاطر هي ديكلاراسيون دانتوري تعيش عام، معناها حاجه باهيه برشا، راهو مش معناها صعب، راهي ما صعبتش، راهي سهلت، راهي ولات اسهل للناس اللي تعرف كيفاش معناها يتبع الدوسي نتاعو، يعرف كيفاش سهلت، مش صعيبه، ولات سهله معناها نورمالمون، ولات سهله، ولات العمليه ما فماش فلوس، ما تصرفش حتى شيء. من قبل كانت معناها ما تتحركش ما تصرف، توا ما تصرفش ما تعرف روحك انت وين ماشي، اسكو سي بون مقبول لا كذا، وتمشي حتى البيرو ومعك قاعد يجيك دو كاز نتاع بيرو، كاز نتاعك انت وحدك، نكليكي على الكاز اللي باش نخدم انا دوسيه وحدي ونعمر. دونك قلنا اللونج اذا كان انا مش راهم في الدوسي نتاعي مش نطلب سويفون، خاطر هما مش يطلبوا ويعيطوا ويعبطوا، هما يدخلوا الاريمه وحدهم ويعملوا ويشوفوا يعملوا فيريفيكاسيون للدوسي، والدوسي معناها البروفيل الباهي، البروفيل القوي وباهي ويساعدهم يسوقوا الشغل نتاعهم، باش يبعثوا له انفيتاسيون يمشي يعمل سوميسيون على مون بروجي كيبيك ويكمل معناها الطريقه نتاع الهجره نتاعو. معناها انت اذا كنت تحب يعيطوا لك تعمل بروفيل باهي، اعمل ان بون بروفيل. باش تعمل بون بروفيل؟ اذا كنت انت عندك دبلوم بريفيليجي وتشوف تدخل على الانترنت وتحرك، حطيت انا الليست على الباج، تلقى على الباج دبلوم تاعك بريفيليجي وبريوريتير ومطلوب وباهي، اعمل فرونسي. وكي تعمل الفرونسي، كي تعملت مثال انت الفرونسي بي 2، خذيت بي 2 ومازال عندك وقت وعندك شويه فلوس، نجم كي تعمل سياره مش يلقاوك انت بي 2، يلقاو واحد السياره مش يعيطوا نتاع السياره. هذاش معناها انت اعمل بروفيل باهي واعمل معناها اعمل حاجه باهيه باش تبدا تيرون باهي. عندك تدخل انت تلقى الدبلوم تاعك مثال سوق الشغل الكندي ماهوش طالب باش ما نظلموش الناس، ماهوش طالب معناها قرايتك انت يلا غالب قريت قرايه سيفون سوق بلادك، معناها الدوله نتاعك اش طالبه. اخي كي حبيت تو تعمل هجره تلقى الدوسي نتاعك معناها 0 بوان، ولا تمشي خويا تحب تمشي قبل الناس المطلوبه وقبل البريوريتير،
سهل تنجم تمشي خويا، تمشي تعمل دبلوم سودير، تعمل دبلوم تاع بوشري، تعمل دبلوم ما نعرفش نتاع هاك ليميتي، دبلوم تاع ليميتي تعمله في بلادك نتاع 6 اشهر 8 اشهر نتاع عام، تقرا كل شيء هنا راهو تبدا تخدم معناها الخدمه اللي قاعد نحكي لك عليها انا تو سودير خير من ندري شكون قاعد ما عادش خير من مدير بنكه. دونك تلقى روحك اولا ربحت برشا وقت، انت باك الست اشهر ولا العام اللي قريته ربحت بيه برشا وقت، هاتوا عيطوا لك ليه ودخلت ليه وامورك منظمه معناها، خير من اللي تقعد تستنى في الصف توفى العام تاع ديكلاراسيون دانتيري نعاود على العام الاخر باش نعاود. علاش انا نقول سير خاطر في عام نفهم روحي انا كي نحط انا نعمل انسكريبسيون ولات بريس كيما امريكا معناها بريس كيما الجو هذيك نتاع امريكا كل عام يعني كما كانت هجره امريكا زاد وصلت لليتاب هذيك. مي كندا مازالت ساهله نجموا نمنعوا رواحنا ونجموا نخلطوا ونجموا نريقلوا خاطر نعرف انا المستوى نتاعنا، المستوى نتاعنا معناها ينجم يوصل نعملوا نوسون دو بي فرانكوفون، احنا نتكلموا الفرنسيه المغرب الجزائر تونس، المغرب الجزائر تونس تتكلموا الفرنسيه بالكدا على حسب الشيء اللي ريتو انا لهنا، تمشي تعمل التيست نتاعك وتعمل الفرنسي نتاعك وتعمل نيفو بي باش تاخذ بوليت بي باش كي تدخل الجوفرنمون تعمل في ريشيرش على الخدامه ولا على الحاجات اللي حاجتها باك كي تجبد لي ديبلوم معناها لي بروفيل تلقى بروفيل كبير تعيط لك معناها بلاصتك راك تضرب عليها انت وحدك تجري على بلاصتك كسوا في بلادك كسوا معناها في اي في الكره الارضيه معناها تجري على بلاصتك ميم على في الاخره تجري على بلاصتك الناس الكل تتعب معناها باش توصل تحقق البلاصه نتاعها معناها. دونك باش نعملوا قلنا باش نرمفلوا الدوسي نتاعنا نعملوا الفرنسي باهي نعملوا كذا، واذا كان انا قلنا ما عنديش دبلوم نعاود ناكد يمشي ما فيها باس نمشي نعمل دبلوم تاع معناها تاع واحد نتاع سودير نتاع نشوفهم الحاجات ليميتي الحاجات المطلوبين سودير راني قلت لك سودير هاك البوشري هذيك نطلب معناها الحاجات هذوك المطلوبين نمشي نعمل دبلوم ونحطه ونقول انا راني ونكتب بتي ليتر اكسبليكاتيف نقول راني انا شفت سوق الشغل الكندي وراه سوق الشغل الكندي طالب اكزومبل الدبلوم هذايا وراه انا قريت القرايه هذيا وانا نحب نخدم انا عملت الدبلوم هذايا خاطر السوق طالب نحب نهاجر كندا خاطر فهمت تبدا منسقه العمليه وكي تجي لهنا راك باش تخدم الخدمه باش تعمل راهو ناكد لك كي تبدا 7 سنين و80 سنه قاري بعد الباك وتبدا جايب سودير معاك راك الخدمه مش معناها مش تخدم سودير مش تخدم معناها الخدمه هذيك ليميتي خاطر سودير بريس كيف معناها ديagnostic صغيره نتاع 10 ايام وتدخل سوق الشغل ما عندكش حتى مشكله. هذوما ليميتي لي ديبلوم الصغار معناها هكا الجزار وكل برشا حاجات هكا ديagnostic وتدخل تخدم طول ما فماش حتى مشكل. دونك قلنا نعمل معناها باش نرفل انا الدوسي تاعي نعمل حويجه هكا دبلوم ونكتب ونقول راني انا عملت معناها القرايه هذه باش انا ندخل للسوق الكندي معناها السوق الشغل طالب ونحب معناها نقدم. عملنا الدوسي هنا قلنا الديمارش نتاع الريمه ماهيش طالبه حتى شيء وانا عاودنا وضحناه ماهيش طالبه برشا معناها حاجات ماهيش طالبه لا فلوس ماهيش طالبه امشي اعمل الانسكريبسيون تاعك ومن بعد امشي اعمل تستويت لي تيست دو فرونسي تيست دو لونجلي اللي يحب يرمفل معناها يعمل هاك سي 1 سي 1 ولا سي 2 سي 1 في الفرونسي اللي كانت يبروف يبدا معناها ياخذ البلافون يمشي يتعدل لونجلي ويعمل هكا يزيد ياخذ تيست به معناها يفوت 7 في اللونجلي معناها يفوت 6 7 في اللونجلي يفوت معناها 6 7 في اللونجلي هاو يدخلوا يلقاو بروفيل باهي خاطر معناها انت خويا لازمك تجي انت تحب تجي اعمل الفارق بينك وبين الناس شكون اللي بجنبك اش معناها اللي عنده دبلوم وعنده خبره وعنده زوج صغار معناها بوليت راهم صغار وعنده كونجوان فيه وعنده كذا انت سيليباتير تخدم على نومبر معين نتاع بوان هات تجيبو وجيب البلافون خاطر كي تجيبو مش الناس تخدم على المعدل هاو نزيدو نشرحوها بالضبط معناها باش نفهموها بالكدا هاو هما كي مش يدخلوا مش ياخذوا برمي معناها لي ميور باش ياخذوا مثال حاجتهم في الانفورماتيك باش ياخذوا برمي لي ميور في الانفورماتيك برمي لي ميور في السوديور برمي لي ميور في كل معناها ياخذوا انت لازمك تكون لي ميور في الدومين نتاعك معناها في التيران نتاعك كانك في الانفورماتيك
تكون من بارمي لي ميور، كان معناها تكون باش كي يدخلوا وتبذل الفارق، تبذل الفارق. وانا باهي عندي معدل نعرف روحي ريلفي نوت نتاعي باهي وبروفيلي باهي واموري منظمه، نمشي خويا نعمل الفرنسي، ناخذ اخر نوت في الفرنسي، عملت اخر نوت في الفرنسي، نمشي نعمل الانجلي، ناخذ اخر نوت في الانجلي ونزيد في الدوسي. يدخلوا هما قاعدين يدخلوا، هما قاعدين يدخلوا السوق طالبه نتاع الشغل، وقاعدين يجيبوا في العباد معناها ديما، ويجيبوا معناها في الناس بلاد فارغه. دونك يدخلوا قاعدين يدخلوا قاعدين يدخلوا كونتاكتيوك معناها اتصلوا بيك سي بون معناها شديت السكه، شديت السكه معناها ما عمكش ضايع، وقدرة ربي مستقبل زاهر ولاباس، وتخدم والحمد لله، وتقرا وتعيش وتخدم ولاباس وما تظلمش وتعيش كان منظم والحمد لله، والحمد لله رب العالمين. الحاجة الثانية بالله اللي حبيت نقولها وحبيت نشرحها، برشا عباد جاو قالوا لي راه عندنا برميات. بالله الحكاية نتاع البرميات راني نعرف، انا ريت انا برشا معناها ناس راهو يقولك عندي برمي صحيح، انت عندك برمي سيمي ولا برمي بوس معناها اوتوبيس، ولا عندك اونجان، ولا عندك دبلوماتيك قرايتك هذيك في بلادك، السمي نتاعك معناها في بلادنا ذاك. انا عندي معناها البرمي نتاعي ابيض، راهو ندولك برمي اش معناها برمي في معناها مسكر، برمي بلون معناها كيما نقولوا احنا، تولي كاتيجوري عندي. وعملت انترناسيونال قبل ما نجي لهنا، ومشيت قالوا لي باش نحسبوا لك الاقدميه، ماناش باش نعطيوك برمي ابرونتي، باش نعطيك برمي بروفيسيونيل، معناها انت باش تسكر هبطك، مش باش نعطيك باش تعدي. مشيت عديت 4 اكزامان تاع كود، وتعدي وتعدي اكزامان تاع معناها تيوريك وبراتيك باش تنجح، معناها تعمل اكزامانات معناها امتحانات عاديه. وشنو معناها البلوس اللي عامله انك انت جيت برمي، راهو باش يعطيوك برمي بروفيسيونيل، ما يبداش معاك معناها شكون مده عامين، معناها تنجم تسوق وحدك كرهبتك. بالنسبه للشوفره نتاع السميات ونتاع الكيران ونتاع لي زونجان نتاع هذوك، مرام الناس يجيو لهنا ويخدم شوفور سمي ما عنده حتى مشكله، مش بالبرمي اللي جابوا من بلاده، لا مش بالبرمي اللي جابوا. فما ناس جات طبيب ولا جاء استاذ ولا بعد عجبته باش يسوق الكار، لقى الكار يخلصوا بالكدا، ومطلوبه ديما معناها ديما الاستيام والاستيال وكل لي سوسيتي اللي طالبين الشوفره نتاع الكيران، نساء برشا يسوقوا الكيران معناها وخلصوا معناها. فما ناس يقول خويا انا نمشي نخدم شوفور كار، كيفاش يقبلوا خويا الكار والسمي؟ تجي شركه طالبه مثال 50,000 واحد، تمشي انت تبرسل البيرو دومبلوا تقول لهم راني انا نحب نخدم شوفور سمي، ولا راني كذا نحب ندبر ندخل شوفور سمي، يبعثوك الاستيام يعملوا كي يبدا البرمي نتاعك، فما شروط معينه لازم تكون تتوفر فيك. يلزم البرمي نتاعك اللي عديته في كيباك لهنا لازم يكون عنده عامين، لازم اقدميه عامين، معناها انت اول ما تجي تعمل البرمي نتاعك نتاع الاولاني هذاك الكاتيجوري الاولانيه، تعمل وتسوق كرهبتك وتشري كرهبتك، تقعد تسوق عامين باش تولي انت عندك خبره في السياقه معناها هنا. بعد عامين يولي عندك الحق باش انت تعمل دوموند وتدخل الشركه من الشركات، كوسوا بريفي ايتاتيك ما نعرفش اي نوع نتاع شركه، لازم تعمل مطلب باش تدخل الشركه، مش تعمل مطلب باش تدخل الشركه يقولوك الشركه ما يسالوكش عندك برمي ولا ما عندكش برمي، يبعثوك تعمل فورماسيون، هما يبعثوك تعمل فورماسيون، هما يصرفوا عليك باش تعمل برمي، تعمل البرمي وتجي تدخل تخدم معاهم. الدوله هنا فما شركه انا نعرفها تمشي تعمل بوم تخلص بالكدا، تعمل سميات ناس الكل تمشي، اللي يحب يعمل سمي يمشي يعمل عنده فورماسيون سمي، تعمل له الفورماسيون تخلصوا، يبدا ياخذ في الشهريه بوم مش شهريه معناها ياخذ شهريه نتاع خاطر هما عندهم انترفال نحكيو فيه نهار الصالير كيفاش يخلصوا، وتلقى ميم كاتيجوري وناس ما تخلص كيف هما ميم كاتيجوري معناها نحكيو فيها نهار معناها الموضوع نتاع الصالير كيفاش معناها يخلصوا معناها كل واحد كيفاش. دونك باش كيما معناها تدخل اول مره كيما معناها قديم ومعروفه معناها الحكايه. دونك يدخلوا يعملوا يبداو يخلصوا ياخذوا فيك الشاري نتاعهم، يعملوا فورماسيون سيمي، ياخذ برمي سيمي، ومن بعد يهرب يمشي يشد لونغ ديستونس، يبدا ياخذ لونغ ديستونس معناها باش يخلص خير وباش يصور فلوس خير، وكل واحد شكا معناها كيفاش يخمم. هذا هو برمي سيمي، مش برمي سيمي باش يجيبك يعمل لك دوسي هجره، ما يعملكش دوسي هجره. برمي سيمي يجيب لك فور دومبلوا، يجيب لك كونترا دو ترافاي، يجيب لك ما نعرفش فانا دوله. اما انت كي تدخل لي كاتيجوري وتشوف تقول لهم خويا البرمي نتاعي كي نعمل ليكيفالونس نتاع البرمي نتاعي تونسي جزائري مغربي من اي دوله، اسكو عنده قيمه في بلادكم والا لا، نجم نسوق بيه والا لا، مش نجم ندخل بيه. قول لهم البرمي هذايا نجم نسوق بيه والا لا، تو يقولوا لك مسيو راك ما تنجمش تسوق البرمي هذايا، لازم تعاود تعدي عندنا برمي
ولما نستعرفوا بحتى برمي في العالم اكثر من برمي امريكا وبرمي هما، حتى فرنسا، حتى الدنيا الكل تعرف. بون فما دول هكا في الاوروب يظل فرنسا وزوز ولا ثلاثه ولا اربع دول معناها يعملوا له مكان معادله، معناها يمشي يصب ويعمل دوموند ويعطوه، يعطيو ما يقعدش يسوق بالبرمي نتاعو، يعطيو برمي كركوبي معناها. فما دونك ما ينجمش معناها ياخذ. اما بالنسبه للبرميات الاخرين هو ياسر العباد نعرفها عندها معناها لونجا وعنده جيبهم معاه. من بعد هنا كي لقى روحهم لقى خدم اخرين او لقى جابو ورم في الدوسي، ما شاء الله عليه. والله قابلته انا جبت قلت رم في الدوسي بالكدا، عنده لونجا وعنده سمي وعنده سوديور وعنده البلومبيري. البلومبيري حاجه باهيه برشا. عنده البلومبيري حاجه خارقه للعاده. البلومبيري معناها كتراكس، معناها يخلص برشا فلوس، معناها ما عندكش فكره. يخلص ياسر. جزار زاد يخلص برشا فلوس. دونك عمل برشا دبلومات ودخل دخله، معناها دخل تك تك ما في ساعه دخل. وكي جا لهنا بدل القرايه وقال لهم لا ما نحبش انا لا ورجع ولا ندري شنيا. قرا شهر ولا شهرين في البلومبيري ما خذا فيها شهاده، معناها تيستاسيون اللي هو عمل فيها. مات عليها، جا يكمل يقرا فيها ويظل لي راه كمل قرايته. عندي برشا مريتون ان شاء الله ربي يوفقه وربي يوفقهم ويوفق الناس الكل. ومرحبا بكم. هاني عاود شرحنا الديمارش وان شاء الله ربي يسهل الناس الكل. ومرحبا مرحبا. وبارتاج عاونونا خلي الباج تكبر. بارتاج بارتاج بارتاج. قاعد نهبط معنا في 2 3 فيديو معنا بار سيمان. نعرف اللي انا ما خلطتش الجمعه اللي فاتت باش نهبط حتى فيديو برك. ان شاء الله ربي يعاوننا وندبر شويه وقت وندبروا شويه معناها معلومات باهيه ونعلموكم كان بالحاجات معناها الصحيحه والحاجات الباهيه والحاجات اللي تهز. احنا قاعدين نخدموا على الوقت باش نحاولوا نقصروا الوقت. ان شاء الله نلقاو سوليسيون وحلول للناس اللي تحب تعمل لوتيود ويخرج بمرته وبصغاره ويصرف هكا شويه ويخرج. معناها لي سوليسيون موجوده ان شاء الله خويا. الناس تتحرك وتعمل حل لرواحها، والناس تحب تهاجر ان شاء الله تصب دوسياتها بريقله. وفما نوعيه اخرى باش نحكيو فيها. فما نوعيه اخرى انا مانيش نساها، اللي يحب يصب دوسي ولا يحب يتحرك بالقهوه ولا يحب ما يعمل حتى شيء وكا هو هذاك راني قاعد نخمم انا كيفاش باش نلقاو سوليسيون. مش باش نلقاو سوليسيون، كيفاش انا باش نحكي له حاجه كيفاش يدبر شي فيزا يدبر شي. خاطر هو انا نعرف انواع لو تهزوا لفرنسا تو يقعد 3 ايام ويبطل معناها يرجع يعمل هجره. دونك حتى نلقى له انا لي سوليسيون كيفاش ياخذ الفيزا، كيفاش ياخذ فيزا لوروب شونغان، وكيفاش ياخذ معناها كيفاش يلقى لي سيركوي نتاع لي فيزا. تنعطيه لي تروك وتنعطيكم الحاجات معناها ان شاء الله في فيديو اخر. حاجات اللي تنجم تاخذ بها فيزا. شنو من الحاجات اللي يخليو يعطيكم الريفيو، شنو من الحاجات اللي يخليوك تاخذ فيزا. ومرحبا بكم مره اخرى وبارتاج وميرسي بيان وباي باي وشكرا.